السلام عليكم حبايبي، كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو بأتم الصحة والعافية. اليوم جات معكم بشيوه جديده، وصفه جديده ان شاء الله على قناتي. غادي نوجد معكم ان شاء الله بريوات الكاوكاو اولا الفول السوداني معسلين. كيجيو شهوه منهم، كيحمقوا بالطريقه التقليديه اصيله ديال الاجداد ديالنا. قبل ما نبدا معكم بالمقادير ان شاء الله ولا شرح الطريقه، ما تنساوش اللايك، الاشتراك، تعليق محفز كما العاده، باش ان شاء الله نواصل معكم مسيره ديال الوصفات. بسم الله على بركه الله. كما كتشوفوا اول شيء كنصور معكم هنا الفول السوداني اولا الكاوكاو. يعني هذه اول خطوه قبل ما نبداو باي حاجه. غادي نجيبوا الكميه اللي بغينا غادي نوجدوا بها ان شاء الله البريوات ديالنا. نجيبوا الكميه الكاوكاو اللي بغينا، نعملوه في الفران، نحمروه. يعني درجة التحمر ديالو خصو يكون بحال هكذا. من الأحسن تشريو هذا الكاوكاو هذا اللي كيكون صغير بلدي حميمر، هذا هو اللي كيجيو به البريوات الدادين. كنحمروه، ما نخليوهش يتحمر بزاف، المهم خصو يكون داك التحمير ديالو ذهبي باش كيجيو المذاق ديالهم كيجي مزيوان وكيعطينا داك القوام المطلوب. المهم كتقشروا، الاغلبيه كتقشروه وكتخليو غير حبيبات هكذا ماشي مقشرين بحال اللي كتشوفوا هنا في الصوره. ان شاء الله غادي نبدا معكم. اول حاجه غادي نطحن هذا الكاوكاو، ومن بعد غادي ندوزو للمقادير بالتفصيل. هنا بديت كنطحنو كما كتشوفوا، بدا كيطلق الزيت ديالو. يعني خصني وصلت لهاد المرحله د الطحن باش هكذا يجوني بريوات معلكين، العقده ديالهم تجي معلكه والقوام اللي بغيت انا. هنا صافي طحنت الكميه ديالي د الفول السوداني اولا الكاوكاو. كما كتشوفوا ما شاء الله كيفاش كيتحلك، كيجي معلك. يعني هذا القوام اللي بغيت انا باش يجوني بريوات بحال اللي خصني معلكين. هنا عندي الزنجلان غسلته كما كتشوفوا باقي كيستقطر من الماء. ضروري البنات تغسلوا الزنجلان لان كيكون مغبر. سبحان الله الزنجلان كيشبه الغبره، ضروري تغسلوه باش هكذا يعني كتكونوا مرتاحين، كيتحيد منه الغبره وشي مرة كاملوا الدواء وداك الشيء. المهم غسلوه مزيان. دابا غادي غسلت الكميه اللي غادي نحتاج وغادي ندخلوه للفران نحمروه شي شويه. ردبها لكم معاه، راه دغيا يعني كيتحمر، وممكن كيتحمروه غير في المقيله ولا شي حاجه. مهم دغيا كيتحمر. وغادي نطحن الكميه اللي خصني، ومن بعد غادي نبدا معكم في المقادير المضبوطه. هنا وجدت الزنجلان ديالي، حمرته نقيته. بخصوص بعض النصائح بالنسبه للزنجلان، ما تمشيو تشريوه، ضروري شموا فيه الريحه، واش الريحه ديالو طبيعيه اصليه ولا فيه شي ريحه القدوميه ولا الغمال ولا يعني ماشي غير تشريوه صافي. فمؤخرا رجعت هاد المنتوجات دي بحال الكاوكاو واللوز الزنجلان وتوفر في السوق يعني، ولكن الاغلبيه كتجبر قديمه، كتجبر شي طريه. لهذا من الاحسن اي حاجه غتشريوها من هاد الشيء هذا بالنسبه خاصه بالنسبه للناس اللي كيوجدوا السفوف، يتاكدوا من الريحه المنتوج يعني اثناء الاشتراء، اثناء الشراء، باش هكذا يتفادوا شي مشكل. يعني تقدر نتينا صارفه ميزانيه كبيره على هذا الشيء ديال القوام د السفوف وداك الشيء، وفي الاخر كيصدق غير مثلا الزنجلان ولا الكاوكاو ولا شي حاجه من هذا الشيء، غتفسد لك داك المقادير اللي عملتيها كامله. لهذا تاكدوا من المنتوجات اللي غتشريو، وذلك يعني انكم تشموا الريحه ديالها واش طريه ولا قديمه. صافي كما كتشوفوا هنا صافي هاد الكاوكاو وهاد الزنجلان. غادي نحتاج غير 100 غرام د الزنجلان. هاد الكميه اللي عندي هنايا تقريبا 250 غرام، غنقسمها على جوج. يعني النص غنعملو نطحنو غادي نضيفو مع الكاوكاو، والنص اخر غنخليه للتزيين. دابا غادي ندوزو للمقادير المضبوطه.
عندي هنايا المسك الحر حبيبات، الزنجلان طحنته 100 غرام الزنجلان تقريبا 2 ملعقة كبارين. عندي هنايا كاس صغير سكر كلاسي، يعني سكر طحنوه ولا شريوه، يعني استعملوا السكر اللي كيتباع يعني جاهز. عندي كاس تقريبا هنايا 150 غرام سكر. هنا عندي العسل، غادي نحتاج 2 ملعقات العسل، سواء العسل المنزلي ولا العسل النحلي اللي متوفر. هنا عندي ملعقه كبيره القرفه. وبالنسبه للكاوكاو عندي هنايا كيلو كاوكاو مطحون. يعني اذا عملنا نص كيلو غادي نعملو نصف هاد الكميه هذه المقادير اللي ذكرت دابا. غادي نضيف السكر، بسم الله على بركه الله. السنجلان دائما كنسبقوا النواشف، السنجلان، قرفه. يعني بزاف الناس يقدروا يقولوا لي ما عملتيش المزهر. كما كنعرفوا الفول السوداني المذاق ديالو قوي، يعني ما عندناش نعملوا المزهر هنا ما عنده حتى شي ضر. حنا غادي نجمعوها بالزبده اللي نسيت ما ذكرتهاش في المقادير. الزبده غادي نحتاجو 150 غرام الزبده مذابه، سواء كانت زبده طريه. اذا كانت زبده طريه ضروري نسخنوها حتى درجه نوازيت. اذا كانت زبده الماركرين ممكن تستعملوها بدرجه حراره المطبخ، ممكن يعني حتى هي تسخنوها وتذيبوها باش هكذا نجمعوا بها هاد الحشوه. بالنسبه للمسكه الحره غادي نطحنها شويه مع السكر وغادي نضيفها. صافي هادو المقادير. غادي نضيف العسل، غادي نخلط هاد السكر والنواشف مع بعضهم، ومن بعد غادي نجمعها بالعسل وبالزبده مذابه. هنا صافي وجدت الحشوه ديالي وجدات، جمعتها بالزبده وجمعتها بهذا بالعسل. صافي كما كتشوفوا ما شاء الله كتجي معلكه، وانا باقي ما كورتها حتى حاجه. المهم الشوفه ديالها باينه معلكه، كتجي رطبه فتيه. المزهر ما كنعملوش حيتاش يعني طيبه الكاوكاو مجهده، والمزهر كيقصح، معروف المزهر كينشف وكيقصح. انا بغيت الحشوه ديالي تجي فتيه رطبه من داخل، يعني مع التقرمشه مع الرطوبيه كيجي داكشي يا سلام. مهم هذا هو الشكل ديالها كيفاش كيجي، القوام كيفاش كيجي ما شاء الله. القوام ديالها شفتوا رطبه معلكه. هنا شكلت الحشوه الى كويرات صغيره. ان شاء الله دابا غادي نقطع الورقه اولا ديونا على شكل طولي باش نلويو هاد البريوات ان شاء الله. بقاو معايا باش نتعرفوا على طريقه كيفاش نلويو هاد البريوات. هنا كملت البريوات ديالي لويتهم، ودابا غادي ندوزو لمرحله القلي. غادي نقليوهم ونعسلوهم. الورقه اللي زعما جاتني وصيت عليها الصراحه ما كانتش مزيونه، ديال ورقه البخار ما كنصحكمش بها. بغيت اول مره غادي نجرب ورقه البخار، وصيت عليها ولكن صراحه كتفرتت كتقطع بزاف. مهم حاولت معها باش نجيبهم شويه زعما بحال اللي خصني، ولكن مهم ان شاء الله مره اخرى. يعني هذه اخر تجربه لي باش نجرب هذه الورقه هذه ديال الديون. مهم يقدر يكون كتخرج عند الناس مزيونه، انا صدقت فيا ماشي مزيونه الصراحه.